مركز الحماية الفكرية مركز عالمي يختص بتعزيز الوعي الديني والفكري بوسطية الإسلام وقيم اعتداله في مواجهة مفاهيم التطرف والإرهاب، مستهدفاً جذورها الفكرية عبر منظومة مبادراته وبرامجه. رؤية المركز: الريادة العالمية في الإسهام الفاعل بحماية المجتمعات من أفكار التطرف والإرهاب. رسالة المركز: الإسهام الفاعل في تعزيز الوعي بمنهج الوسطية الإسلامية وتفكيك مفاهيم التطرف والإرهاب من خلال نشر المفاهيم الصحيحة للدين والفكر المستنير. مهام المركز: أولاً، إيضاح حقيقة الإسلام الداعية للسلام. ثانياً، استهداف الجذور الفكرية للأيديولوجية المتطرفة. ثالثاً، تحصين المجتمعات المسلمة من تسلل أفكار التطرف. رابعاً، تعزيز قيم الاعتدال والوسطية. خامساً، تقديم مبادرات فكرية للتحالف الإسلامي العسكري لمحاربة الإرهاب. أطر عمل المركز: أولاً، تكوين فهم عميق ومؤثر لمشكلة التطرف من خلال معرفة أسباب وكوامن النزعات المتطرفة، فهم الأدوات والمنهجيات التي تستخدمها الجماعات المتطرفة، تحديد الفئات التي تستهدفها الجماعات المتطرفة، التعاون الفعال مع المؤسسات المحلية والعالمية ذات الصلة. ثانياً، بناء خطط فاعلة وتطويرها وتنفيذها لمكافحة التطرف الفكري بما في ذلك نشر قيم الوسطية والتسامح مشمولة برسائلها المؤثرة والمقنعة، والعمل في هذا على ترسيخ القناعة بحتمية التنوع والتعددية بين الناس. الإفادة من الدراسات والبحوث من خلال إنشاء منصات علمية وفكرية وملتقيات عالمية وكراس بحثية وأدوات استطلاع وتحليل. عرض قيم ومبادئ الدين الحق بخطاب يراعي تفاوت المفاهيم والثقافات والحضارات، منسجم مع سياقه العصري. الانتشار عن طريق وسائل الإعلام والاتصال، مع عقد الشراكات العالمية وتنظيم المؤتمرات والندوات وحلقات النقاش، ولا سيما مع المراكز الدولية ذات الصلة والاهتمام، بغية تحقيق إيجابية التوسع والانتشار. ثالثاً، إشراك المجتمعات في تعزيز هيمنة الرؤية المعتدلة. أبرز المسارات التي يعمل عليها المركز: معالجة ما يقوم به الفكر المتطرف من محاولات العبث بالنصوص الدينية وتطويعها لخدمة أهدافه، التصدي لأبرز الجدليات الفكرية التي حاول التطرف التسلل بها لاستقطاب مستهدفيه، التصدي لعدد من المصطلحات التي حاول التطرف التضليل بتحريف دلالاتها.